السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب، أتمنى تكونوا إن شاء الله بخير ونعمة وصحة. محاضرتنا اليوم عن استكمال للأمثلة السابقة حول ال HVAC processes. فعندنا المثال اليوم ناخذ مثال 3/8 اللي هو عن إجراء على الهواء الرطب وشلون نتعامل وياه. وهذا المثال يعني رأيي أشوفه مهم لأنه ينطي حقيقة صورة مفروض واضحة عن تأثير فهم السؤال على الإجابة. تأثير فهم السؤال على حل السؤال، يعني احنا دائما نتكلم نقول فهم السؤال نص الجواب، وصحيح؟ حقيقة أنا من هنا أقول فهم السؤال فهم السؤال ربما أكثر من نصف الجواب، 80% من الجواب. فلذلك نشوف هنا طلاب عندنا السؤال، أقرأ السؤال ثم أترجمه. Saturated air at 4.4 degrees centigrade is first preheated and then saturated adiabatically. This saturated air is then heated to a final condition of 40.6 degrees centigrade and 28% relative humidity. To what temperature must the air initially be heated in the preheat coil؟ فإذا طلاب على مود أرسم المنظومة اوكي نعم. ارسم المنظومة، اسوي سكيماتيك الها بداية. العفو لا. عندي هنا هيتر، عندي مصدر مال ماء بحيث دا يصير تشبع ادياباتيكي، ثم هيتر اخر. فاذا هذا بري هيتر، هذا دا يجينا ام دبليو مي نعتبره، وهنا ايش دا يصير؟ هيتر اخر. لازم تكون تفهم النقطة، تفهمها بهذا الشكل على مود تعرف تحلها. فهنا ايش عندنا؟ عندنا حالة 1، ثم بعد البري هيتر صارت 2، عندنا 3، عندنا 4. الآن نقطة 1 معلومة اللي هي شنو هي؟ saturated air at 4.4 دقيقة سنتيغراد. انتبه طبعا هنا 40 فهرنهايت و4.4 دقيقة سنتيغراد تقريبا. is first preheated and then saturated adiabatically. وكذلك عندنا نقطة 4، إذا هذه نقطة 1، وعندنا نقطة 4 كذلك معلومة. عندنا نقطة 4 معلومة. إذا أجي على السايكرومتريك شارت، أجي طلاب انتبه على النقطة 1. النقطة 1 4.4 saturated تقريبا هنا. زين، شوي خلينا نثخن الخط ونرسم خط أسود، خط يوضح لنا. 4.4 هذه نقطة 1، حددت نقطة 1. ثم الإجراء من 1 ايش يصير؟ هيتنج، يعني كونستانت دبليو، يعني تقدر تقول W1 يساوي لنا W2. بس هل هذه المعلومة كافية على مود أحدد النقطة الثانية؟ لا، أنا راح أجر خط، راح أجر خط عدل، بس ما أعرف وين تتقاطع. أنا ما أعرف وين تتقاطع وين النقطة الثانية. أوكي، الآن أروح لنقطة 4. أروح لنقطة 4، شو يقول لي؟ 28 و40.6. 28 رطوبة نسبية و40.6، هذه 40.6 تقريبا، و28 اللي هي هنا. هاي تقريبا نقطة 4. هسه حددت نقطة 4، هم ما عندي معلومة كافية. نقطة 3 ما عندي معلومة طلاب، ولكن عندي معلومة بأنه W 3
تساوي دبليو 4، وكذلك فاي 3 يساوي 100%، لأن قال لي مشبع adiabatic saturation. انتبه، saturated adiabatically، saturated adiabatically هنا. فإذا شو أسوي؟ أجي من النقطة 4 أجر خط رجوعا، أجر خط لحد ما يقطع التشبع. هذه من هي؟ نقطة 3. هسه حددت 1، حددت 4، حددت 3، دامشي باكورد طبعا. حددت 4. الآن الإجراء ما بين 3 و2 شنو هو؟ H2 يساوي لنا H3 لأن أدياباتك. فأجي أجر خط بهذا الشكل، أجر خط لحد ما طبعا خط عدل على كونستانت H. الخط عدل على كونستانت H المفروض هيك يصير، يعني شوية عدله. لا اوكي، هاي نقطة 1، هذه نقطة كونستانت H على الخط الأخضر هذا، تقطعها هنا. المفروض هذه نقطة 2، هو المطلوب T2 يساوي لنا مجهول. طلعنا T2. طبعا هنا الرسم مو دقيق، الرسم مو دقيق، المفروض تستخدم مسطرة، ومثل ما تعلمنا شلون نسقط على سايكل شارت على نطلع الأرقام بشكل دقيق. أتمنى طلاب هذا الشرح يساعدك بحل مسائل. أعتقد حتى بالسؤال نعطيك الجواب مالته، نعطيك تقريبا 37.8 هو مقدار درجة الحرارة إذا ترجع للحل. هذا المثال أعتبره مهم لفهم هواية من العمليات. شنو معنات saturation adiabatically، شنو معنات air is saturated، وهكذا، وشلون نحتاج معلومتين لتحديد نقطة. أتمنى يكون الشرح وافي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.